غزال تنولد انا عاد تولي عند اختها. غزال تشبه اختها حاله بزاف والله. غزال كتشبه جدها ونقطة وسالينا، كتشبه حتى واحد. غزال تنولد انا عاد تولي عند اختها. لا ما مضطرش نشرح لكم نهائيا. وغزال ما نبغيهاش يكون عندها مليون الف وجه، تكون بحالها بحال اي طفله عادية تعيش سنها، تقرا قرايتها، ماشي نبدا نبكي عليكم وفي الاخر نديها بيدي انا يتبنك.